جيناكم على واحد le cas social اللي لحقونا les vidéos تاعو في سبيطار مايو. حبينا نعاونوه، حبينا parce que حنا جمعية تطوعية، حبينا نديرو كلش باش نعاونوه. قال لك جينا البارح بدلنا له كلش، عنده شهر هو في سبيطار مايو. جينا البارح بدلنا له، قال لك نستناو PCR. كي سنينا PCR قال لك اليوم عالزوج، وكاين اللي يقول لك خرج négatif، تسمى se contredit، تسمى واحد ما حب يعطينا طالع. حنا الامنية تاعنا c'est que ماذا بينا نجريو به. هو بني حوا مشلف، دارهم خلاوه، c'est un homme âgé في عمره 70 سنة الله يبارك، il est handicapé. سينا نجريو به كيما سينا نديرو ما قدرناش. اللي نروحوا ليه يقول لك لا لا روح منا، واللي يروحوا ليه يقول لك t'as pas une autorisation. يتسمى انا حابين ندو كيما نقول لك نداء للناس اللي ماذا بينا يا لو كان تعاوننا باش نلحقوه، يا لو كان نحطوه في دار العجازه، نحطوه وين يقدر يرتاح، parce que c'est un cas vraiment، ربي يكون في العون، voilà.